والحسين اوسع واسرع. كل هاي الوادم هسه الاثنا عشرية شيعة امير المؤمنين تعيش حياتهم ضيم. شلون تعيش حياتهم ضيم؟ مرة يحاسبونك اقتصاديا، يبيعون عليك يوميا. هذا الهواء هم يوم يوم هم لوثوها. الانهار والاشطر كلها خذوها. المستنقعات والبحيرات كلها اخذوها. الساحات والمال اخذوها. ها شنو؟ شو دليل؟ ايش بيها الدنيا؟ هي الدنيا ما خربت. خرب ليلها ونهارها؟ ما خرب. لكن هذا اكو تخطيط. هاي العوائل اليهودية ومن تابع ومن شاء عنهم يشتغلون ليل نهار. انت تدري هذا المواطن العالمي بصورة عامة كله مراقب عن طريق الهاتف يطب ويطلع. هذا الهاتف مالك الجوال. انت تتخلص من عندهم من تطفي النت. اذا طفى انت شنو؟ انت في حل عنه. ما يدرون بيك وين رحت وين جيت. هاي الهواتف الذكية. انت اذا طفى النت مالك.